لمسالة الجزائر. شوف جماعه، باش نقول حاجة قد تكون معناها موجعه، لكن ردوا بالنا، الصراعات نتاعنا في تونس التي خرجت عن كل الحدود وكل معناها الاعراف، يا اخوي نقبلوها في صراعنا الداخلي. عندما نتحدث عن الخارج ردوا بالنا، العلاقات الدولية راهي تحكمها معناها قوانين ومعناها موازين، ماهيش كيما معناها شيء اللي معتنين به في الامور الداخلية التونسيه. نحب نحكي شوية على الجزائر. اي تفضل. الجزائر راهي اللي ما يفهمش الحكاية هذه، وخلينا معناها ماكل معناها النعرات الواحد، الجزائر راهي، الجزائر معناها فهمنا هي المنطقة اللي فيها les bassins versants تاع الوديان التونسية الكل، باش ما تنساش الناس. راهي الجزائر عندما معناها فهمني صارت لنا مشاكل كبرى، وصلنا لتونس معناها فهمني الى حاله صعبة لابعد الحدود، وقينا الجزائر. اليوم في معناها إعادة تشكل الخارطة الجيوسياسية في المنطقة، الجزائر هي قوة ضاربة، أحب من أحب وكره من كره. بالنسبة للمغرب اللي حكيت عليه.